السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى الف الف خير. Gold Class bien sûr، رانا عاودنا ولينا رجعنا لكم فيديو live جديد، نطلعوا عليكم نسقسيو على العائلة تاعنا. قبل ما نبدا نعت لكم واجهه المحل parce que plusieurs يقولوا لي صورينا ال magasin من برا. ها لكم المحل المتواضع تاعنا Gold Class من الخارج كما نقولوا. ونفكركم ب l'adresse لانه راه عندنا متابعين جدد بزاف بزاف في الصفحة. نقول لهم l'adresse: ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobilis تاع اولاد ابراهيم ولا تاع بوعروه، كل واحد واش يقولها. ويان كارلجي هي الاولى. سلام، ربي يعينكم. سلام سلام، اللهم امين. سلام عليكم كامل. سلام من روسيا. وعليكم السلام. ها لكم المحل تاعنا من خارج. voilà، جيت اليوم تبالكم سلام ما شاء الله. هذه قناة شوفي من دارك، قناة شوفي من دارك، قناة تستحق الدعم وقناة تستاهل انكم تتابعوها. donc تابعوها في الصفحة تاعها. قالت لي جيت توالكم اليوم سلام ما شاء الله، كون قلتي لي كون درتينا live في الحانوت، بما انه راهم بزاف الناس يجيونا من الحانوت، لو كان غير عرفتينا بنفسك. انا معك، شكرا. سلام متتبع من خراطه، ناس خراطه. اروحوا دوك اليوم نحكي لكم. اليوم ما شاء الله، اليوم اللي يهضر على نهار السبت، اليوم زارونا ناس من كافة الولايات، من بلعباس، وهران، خراطه، هادو جيجل، بجاية، ما شاء الله. يعني الله يبارك، الناس بزاف جاو ما شاء الله. فرحت بزاف اللي شفتكم كامل، وفرحت اللي عجبتكم les articles اللي عندنا، وفرحت اللي عجبوكم الخدمات اللي رانا نقدموها. شكرا جزيلا. واش راكي؟ لاباس؟ الحمد لله، الله يبارك عليكم. كل يوم جديد. ام محمد شكرا. كاش ما جديد على ال salopettes؟ non ما كاش، dès que يكون جديد ان شاء الله راني انا الاولاني نقول لكم ان شاء الله. نشيمين وايناس قالت لي ام حمزة، قالت لي حرحرتيهم مساكن. oui راكم تشوفوا رانا دايرين buzz ما شاء الله، راهي الصفحة تاعنا دايرة buzz، ويبقى Gold Class عقده للجميع. voilà، قولي من l'agence تاع سطيف تاع كيران كيفاه نلحقوا؟ واش من عبدو؟ شوف هذه، قولوا لي من l'agence تاع سطيف تاع كيف نلحقوا؟ السنتيفي. السنتيفي واش من تركب؟ سنتيفي تحكم ترامواي. ترامواي ولا ترامواي يحطها هنا خير توال تحت. ترامواي قال لك احكمي ترامواي يحطك توال شبنقه، هذا شبنقه. ها طلعي طلعه هذيك سكوني عنا. سلام عبو، ربي يحفظك. ام محمد شكرا، ربي يعيشك ان شاء الله. واش راكم؟ voilà، السلام عليكم. السلام. هيا قولوا لي اليوم ان شاء الله اللي زارونا اليوم كيما قناة شوف من دارك زارتنا اليوم في المحل، وان شاء الله يكونوا لهنا اللي جاوني اليوم للحانوت. عطيونا رايكم اليوم كيفاش، parce que اليوم تعاملنا مع بزاف des clients قدام جدد plutôt، سما ماذا بيا نعرف الاراء تاع الزبائن جدد تاوعي. نعطي الناس بابط. OK، على السلامة نادين. كنت راح نزوركم اليوم لكن مرضت المدام للاسف. نجوكم هذا ان شاء الله، ربي يجيب شفا ان شاء الله، ومرحبا بك ومرحبا بالعائلة كامل ان شاء الله. المحل محلكم، يعني سيبوا راحتكم، جو الوقت اللي تحبوا، والمحل راه دائما à votre service. حوايجك يهبلوا اختي، كون غير ما جيتيش بعيدة، ما جيتش بعيدة معنا نهبطوا سطيف نجي طول بربي ان شاء الله. مرحبا، اهلا وسهلا ومرحبا. ومازال كاين جديد ان شاء الله، ومازال نزيدو نجيبو لكم بزاف بزاف les surprises بحول الله الا قدرنا ربي ان شاء الله. mais غالي بزاف الاسعار، الله المستعان وخلاص. bien sûr كلشي غالي، كلشي. شوفوا الغلاء في الاسعار هذا مش غير القش، راهم كامل او كافة المجالات زاد كيما نقولوا، زاد فيهم زاد le prix تاعهم. الله غالب، التاجر راه ملزم باش يخدموا. مع هذا اعيد واكرر، راني sûre بلي راه عندنا افضل الاسعار في ال qualité اللي نخدموها وفي les modèles اللي نخدموهم حنايا. voilà كيما les robes هذو اليوم ما شاء الله نالوا اعجاب عديد من الزبائن من جميع الولايات السما جاو عجبوهم هاد les robes تاعنا. voilà les articles bébé ثاني كيما راكم تشوفوا، كاين des modèles حتى انهم خلاصوا فيهم كميات كبيرة وخلاص، وراكم تيماجينيو. c'est pour ça اللي راني نقول لكم اليوم. وكانت خدمة منظمه، يعني بالرغم من انه كان كاين شوية الغاشي الا انه الخدمة او العمل تاعنا كان منظم. يعني زبائن ما شاء الله، زبائن راقيين، مش النوع اللي يخرب، والناس كما نقولوا يستناو دالتهم. كل شيء كان on point، كل شيء كان منظم. على بها جيت نشكركم، جيت نقول لكم شكرا. voilà، ربي يبارك. راني جاي غدوه ان شاء الله. اهلا وسهلا بك، اهلا وسهلا. سلعه هايله، شكرا. سواري تاع البنوتات عجبوك؟ voilà، كلش top، الحمد لله يا ربي. طلعوا لنا ال moral كيما هكذا. حبيت نقول لكم راني حطيت لكم déjà quelques photos، بالك ما شفتوهمش ولا، روحوا دخلوهم شوفوا جوجينغ تاع البنات اللي راني مصورتها على جنه. قلت لكم راهي سكوبا le live تاعنا. قلت لكم اليوم جنة زارتني اليوم في الحانوت وصورت لكم les joggings اللي راهم en promotion، les joggings اللي راهم en promotion، هذوك تاع الجيلي ب 225، صورت لكم الاخرين تاع 239. دوك نزيد نحط les photos، يعني حطيت غير deux، حطيت غير un modèle برك ب les couleurs تاعو. دوك نكملو برك، نزيد نحط لكم les photos كامل ان شاء الله تشوفوهم. يعني des joggings ما شاء الله وسعر مليح بزاف بزاف بزاف. زهره وعليكم السلام، واش راهي ايه؟ شكرا، بارك الله فيك، الله يسترك اختي. الاسعار بالنظر للمحلات الاخرى فهي في المتناول بكل صراحه. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. voilà، c'est ça واش راني حابة نقول لكم، مقارنة بالمحلات الاخرى، مقارنة واش راني نخدم لهنا. يعني كي نقول لكم واش رانا نخدمو، يعني نهضروا تكومباري بال qualité، تكومباري ب la variété اللي كاينه في المحل، وتكومباري كيما نقولوا ب la variété. ça se coupe، ça bug، ما باليش علاه. voilà، عائلتي سر سعادتي، عايشك الاخت. بركي ما ديري في ال commentaire هذا باه نقدر نقرا les commentaires الاخرين. برك غير نخلصوا حطي commentaire على روحك باش نقدر نقرا برك واش راهم يقولوا لي الناس الاخرين، لان ال commentaire تاعك راه طويل ومانيش نقدر نقرا، فهمتيني؟ voilà، واش ما كاين solde ensemble الاولاد؟ oui كاين، كاين bien sûr، كاين soirée. oui غير هي سواري. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. les garçons راه عندهم variété ما شاء الله، البنات كيف كيف، يعني ما شاء الله راهم الناس اليوم جاو وشافوا بعينيهم. voilà، لمن لم يسبق له زيارة جولد كلاس راه زارها اليوم وشاف واش رانا نقدمو. voilà solde، اللهم يزيد ويبارك. شكرا. لبسة متوفرة بقوة ونوعية، لكن خاصكم تنويع الأحذية بين كلاسيك وجزء رياضي. لا غالب دوكا كما يعلم الجميع، والله كيما على بالكم كامل باللي راه كاين مشكل في الاستيراد، يعني ما نقدوش نوفروا هذو كامل، راه كيما نقولوا صارين بزاف مشاكل. مانيش حابة ندخل في les détails، وانما هذا الشيء حاليا راه مستحيل، حاليا غير ممكن، بصح plus tard peut-être oui، لانه كان كاينين بزاف des plans في راسنا بصح تعكست. كون نصوروا لك موديل تقدري توفري في المحل، ابعثوا لي، oui pourquoi pas، ولا حطوه في les commentaires. ولا كانت وحده قالت لك سلام واش راكم، دايما في الموعد، ندير حشايه ونستناكم، نموت عليكم. ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يعيشك ان شاء الله، merci beaucoup. شحال 14 سنة ذكور كاين؟ oui في ال sweat. قبيل ثاني صورت لكم مرة le modèle هذا، دوك نخلص نحطه لكم. راني عندي لكم كيما نقولوا بزاف les articles. ها لكم هذا حطيته، دوك نحط لكم ثاني. ما شاء الله لبستو باهيه بزاف بزاف. بالنسبة للسعر تاعو 459، فيه les couleurs، كنت صورت لكم le blanc تاعو. دوك كي تشوفوه ملبوس تفهموا بلي بزاف باهي هذا الموديل هذا بالذات بزاف هايل. وراه la couleur الاخرى عرفتو فيه trois couleurs يا خي، ورينا لهم ال rose. هاي لكم la couleur تاعو في saumon، شوفوا واش مليح هذا ما شاء الله. OK صح. نعطيلهم عبدو les joggings تاع زوج في 350 ثاني برك، parce que البارح كي درت في le live ما ركزتش عليهم بما انه درتها في الاخر. هادو راهم بزاف ناس يسقسوا عليهم تاع زوج ب 350، زارونا من ولايات من الخارج كيما نقولوا، من خارج سطيف، وجاو على جالهم وعجبتهم بزاف la qualité بزاف، ils étaient grave satisfaits بهاد la qualité اللي قدموها فيهم. بالنسبة للسعر زوج ب 350. Pull مع la capuche تاعو par exemple، فيهم les couleurs، les tailles من عامين ل9 سنين. وهذو تاع الوقت هذا، هذو وقتهم، يعني كما نقول وقتهم بامتياز. voilà، من أسباب اختياري لمحلكم حسن المعاملة وأخلاقكم الراقية وخفة الدم وحيوية الأخت المقدمة. شكرا، ربي يعيشك إن شاء الله. الأخ مرحبا، احنا رانا نقوم بالواجب برك، يبقى الزبون هو الصح في المحل، لأنه لو كان ماشي نتوما Gold Class ما راح يكون والو. بكم نتوما اللي رانا نرتقيو، وبكم ان شاء الله اللي رانا نسعيو باش نقدموا خدمات افضل، وربي يخليكم لينا ان شاء الله الزبائن الاعزاء. شكرا، خاصة الزبائن الاوفياء. Voilà، هادو زوج ب 350. ال qualité راكم على بالكم، normalement بلا ما نظل نشكر فيها، راكم على بالكم بها. وهادو تاع زوج ب 350 رانا دايرين لهم بالذمه سعر مليح بزاف باش الناس كامل تقدر تشري. رانا نسيو ونرفقوا بالاسعار على قد ما قدرنا حنايا، فهمتوا؟ سما نتوما بارطاجيو برك، واللي ما على باليش انايا اللي شايف واحد intéressé ب les joggings ولا انا عتلو بارطاجيو ودعمونا نتوما. صح كامل كي تبارطاجيونا نتوما، parce que نتوما des abonnés réels، نتوما الصح، نتوما اللي normalement تدعمونا وتشاركوا صفحتنا وتشاركوا les articles تاعنا وكل شيء. سما حنا رانا تاكلين عليكم، هذه هي. ان شاء الله اللي ما لا نزيدو نقدموا خدمات واحدة اخرى ان شاء الله à long terme. هذه la couleur تاع الموديل هذا اللي مش باغي نقول اسمه برك نيفيتي. صح، اللي شراو les joggings هادو كتبوا لي برك في les commentaires، نقراو التعليق تاع ام اسامة. ام اسامة هايلة، قلت لنا سلعه top والله، اسعار هايلة par rapport للحوايج الاخرين. شكرا والله. ensemble 900 نقول لك classe ال prix ما شاء الله، وفيها جميع الاسعار، الغالي وال normal والرخيص، خلاص يعني كل واحد يقدر يشري قد ما قدر. ويعطيك الصحة ام اسامه، كفيتي وفيتي بالتعليق الراقي هذا. Voilà، انا هذه الحاجة اللي حابة الناس تفهمها برك. سلام عبوره. وعليكم السلام ام وصال. كيما هذا تشوفوا، هذا موديل واحد اخر فيه les couleurs ثاني. هذا راه جايب la capuche. هادو ثاني زوج ب 350، راه prix مليح بزاف بزاف بزاف. كيما على بالكم رانا نبيعو في les sweats وحدهم، sweat وحدو راه يدير ب 200 الف. Alors حنا موفرين لكم مع البونطالون تاعو زوج 350. هادو les joggings يلبسوا l'âge تاعهم هادو de 9، نادين de 9، de 9. بصح للامانه، يعني انني نكون صادقة معكم، يعني 9 سنين ما يلبسوش 9 سنين قد قد. لذلك toujours نقول للاخوة اللي يكونوا راح يكومونديو علينا، خاصة من les hors ولايه، toujours نقول لهم رفدوا un pantalon تاع ولدكم ولا رفدوا بونطالون، قيسوا لنا la longueur تاع le pantalon برك باش نعرفوا نعطي لكم la taille، لانه la taille ماشي قد قد. هذه باش تكونوا في الصورة برك، هذا ما كان. Donc شوفوا les couleurs، ما شاء الله، la qualité هايلة بزاف بزاف. وين جاي المحل؟ ولاية سطيف، لاصقي la maison موبيليس ولاد براهم. مازال القادم ان شاء الله راح يكون بزاف عفايس جايين. بارطاجيو le live بحول الله، مازال كاين بزاف جديد، خاصنا غير نتوما تبارطاجيو برك، هذا ما كان. بارطاجيو لي، c'est tout. ايناس، merci beaucoup ايناس. بالنسبة للناس اللي تحوس على خدمة التوصيل راها متوفره، 58 ولايه، واو بزاف. Donc حبه بقداه ب 199، صح mais ça sert à rien. انا je préfère تدي زوج ب 350 خير، تدي زوج لوليدك يبدل فيهم، راكي دايرة l'affaire. تدي par exemple بغيتي انت تدي غير واحده، شوفي واحدة جارتك، اختك، تدي معاك une autre باش تستفادوا احسن واحسن، يعني انه راه سعر خيالي برك. Bon، دوكا نفوتو لهادو تاع زوج ب 450. هادو الزوج تاع 3 pièces. Voilà، خاصني تبارطاجيو، لو كان تبارطاجيو le live رانا كيما نقولوا رانا نسيو نكبروا العائلة تاعنا. لو كان تكبر الصفحه، راه كيما على بالكم راه قريب la date تاع l'ouverture تاع الحانوت. لو كان نلحقوا واحد le nombre précis ان شاء الله في الفترة هذه، ان شاء الله ندير لكم مفاجاة جد رائعة بحول الله. قلت لك انا ديت منهم روعه، اغسل والبس زهره، والله غير صح هايلين بزاف بزاف، صح ما شاء الله. والله اسعار في متناول الجميع، كل حسب ذوقه وحسب استطاعته، وربي يحفظ جميع الاطفال، اللهم امين. ربي يحفظ وليداتكم كامل كامل كامل، اطفال Gold Class. هادو زوج ب 450، la qualité. Bon، هذا راه le pull تاعو جاي في les manches، بال manches. Voilà، شوفوا la coupe تاع la veste. هذا موديل ما كان عند حتى واحد، هذا الموديل تاعنا، نتحدى اي واحد يلقاه في بلاصة واحدة اخرى، ما كانش. soit في ال qualité، soit في الفصاله تاعو، soit في كل شيء. ما كاش غير عندنا برك، والسعر هذا غير عندنا. زوج ب 350 في ال trois pièces، زوج ب 450. Voilà، بارطاجيو، طلعوا لي le live. Les couleurs، couleur تنسيكم في خوتها. هايكم دوك نخلصوا نحط لكم les photos تاعهم باش تشوفوهم portés كيفاش جايين، لانه بزاف عفايس راهم ما يبانوش حتى يتلبسوا، بزاف عفايس ما يبانوش حتى نتلبسوا. بزاف حوايج كنت انا واحدة من الناس، انا راني في المحل وشايفه القش قدامي وعلى بالي، بصح كاين des ensembles نحقرهم بعيني غير الا شفتهم ملبوسين، حتى نشوف client لبسها لولدو ولا cliente لبستها لبنتها، ولا نلبسهم par exemple تلبسهم جنة ولا يلبسهم راكان ولا تلبسهم ايه ولا يلبسهم انس. يسمى على بها نقول لكم هكذا، هذو كي تشوفوهم ملبوسين حاجة ما شاء الله. Voilà، هذو من عامين 9 سنين، وانما اني قلت لكم la taille ما تلبش قد قد، يعني لازم ديروا حسابكم برك. هذا ما كان، اللي عمره 6، وليد عمره 6، ما تديش 6، ادي une taille de plus. Voilà، هذو تاع زوج ب 350. يعني نعاود لكم في ال prix parce que راهم بزاف ناس ما يسمعوش. زوج ب 350. يعطيك الصحه، c'est bon عبدو. Donc هاني كملت لكم على les joggings هذوما. نفوتو واش نقول لكم ثاني. اليوم عندنا ثاني les sweats كاينين، راني نعتهم لكم البارح. Les sweats من 3 ل7 سنين راهم ب185، من 8 سنين حتى ل 16 سنه، 16 سنة موفرين معاهم les baskets وكل شيء، موفرين ثاني les pantalons، يديروا ب 199. Voilà، دوك نعطو لكم هكذا quelques modèles في les sweats هذوما. تاع زوج ب 450. شحال تلبس؟ كيف كيف من عامين 9 سنين. Voilà، هذو les sweats ما شاء الله عليهم، هايلين بزاف وتاع الوقت هذا. وثاني اني قلت لكم دوكا غير نكملوا le live، روحوا شوفوا les photos اللي حطيتهم لكم من قبل تاع واش اسمهم، تاع les joggings تاع اللي لبستهم جنه، وزيد نكمل نحط لكم ان شاء الله. راني صورت لكم اليوم، دوك نخلص نحط لكم les photos تاعهم. ما شاء الله راهم promotion، راهم سعر تاع تخفيض يعني. اها Voilà، كيما هذا يدير 199 الف، موفرين معاه السروال. السراول راه عندنا بزاف، عندنا نعطولهم مع عبدو سراول. دوكا كي نخلص دوك نعطولكم les pantalons اللي تقدروا تلبسوهم مع les sweats باش نسهلوا عليكم اكثر واكثر واحسن، يعني باش ديروا في حسابكم. السراول راهم السعر تاعهم من 199 حتى 229 على حساب الموديل وعلى حساب la taille، كل حاجة بالعمر تاعها. Voilà، هام ليكم هادو كامل ب les capuches، بلا capuche plutôt. Top du top، toujours classe، merci beaucoup ايناس، الله يعيشك. الله ايناس وقت تزيدي تجي. Voilà، يعطيك الصحه. الروبه اللي في الواجهة veste تاعها حمر بقداه، وينها ام وصال؟ والله ما عرفتها. تاع à carreaux. وينها؟ jupe à carreaux اللي بالروج برا. هذيك لا بالغوج، هذيك دير 599 normalement. 599 les tailles. من 3 ل 6 سنين، هاي من 3 ل 6 سنين 599، و plus de 6 ans حتى نسمع 9 10 629. Voilà، ها ليكم كيما هذا. شحال la taille هذا؟ 16 16. هذا 12 برك. شوفوا la taille 12 قد ما هي. تلبس. تلبس تلبس تلبس. هذا انت ويجيوك يا اخي، والله حنا العمال هنا ويجيوهم. Voilà، باش تعرفوا بلي l'âge الكبير برك راهم متوفرين. Voilà، كيما هذه شحال la taille ثاني؟ هذه 152. شحال هكذا؟ 13. 12 13. 12 10 12. 12. ها ليكم، ها شوفوا ما شاء الله، qualité ما نحكوش عليها. وين المحل؟ ولاية سطيف، لا سقيف، la maison موبيليس تاع ولاد براهم والله تاع بوعروة، يعني كل واحد وش عيط له. يا عائلتي سر سعادتي، من فضلك ما تزيديش تكومونتي ال commentaire هذاك، خليني نقرا les commentaires تاع الناس برك. هذا ما كان. Voilà، les sweats خشان ولا خفاف؟ واش تقول عبدو؟ ملاح ملاح. ما هو مخشان. ما مخشان تاع الوقت هذا. تاع الوقت هذا ما هو مخشان، ما هم بزاف خفاف، normal تاع الوقت هذا مع هكذا مع فيستا والله l'affaire شغل ما ضالوش، parce que يكون على بالكم البرد، ها وجا البرد، ها وراح البرد، ها وجا البرد راح البرد. سمعت الوقت هذا بامتياز. Alors les pantalons، passe les pantalons تاعنا. Voilà باش راح نبدا لكم، اروح منا خير هاي. Voilà باش ما ننسيو ما نعطوش الناس برك يا اخي. ها لكم les pantalons اللي كنا نحكو عليهم. شوفوا عندنا موديل ما شاء الله combat بامتياز، يعني ها راه style هذا راه متوفر. Voilà les jupes 14. لا لا، عندنا ثاني هكذا نفسه ولا؟ هذا différent. ها les couleurs كاينين، les couleurs كاينين. Voilà شوفوا هذا ثاني في le vert كيفاه باين. كاين التوصيل؟ Oui كاين التوصيل. التوصيل نعم كاين، خدمة توصيل متوفرة ل 58 ولايه، 58 ولايه. ان شاء الله رانا موفرين لكم خدمة التوصيل. ما عليكم غير تتواصلوا معنا عبر تطبيق فايبر، راح تلقاو ايمن وعبدو في الخدمة ان شاء الله، راح يجاوبوا على كامل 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 التساؤلات تاعكم. اللي باغي vraiment ولا باغي vraiment يكوموندي، واش عليه يدير؟ يبعث message، ال photo تاع l'article اللي باغي تكومونديه، les informations تاعو. هاي والله les informations تاعو. كي نقول لكم les informations، الاسم واللقب ورقم هاتف، زوج ارقام تاع هاتف، زوج، تسمى رقم واحد واثنين، في حال ما اذا ما حكمناكمش في الرقم الاول ولا هذا ما كان عنده. C'est bon، هذا ما كان. ومن بعد taille باينه. Les tailles و les modèles هذوك. وراهم يثبتوا معكم، هما راهم يدبروا راسكم، هم شغل يصوروا لكم وكل شيء، شنو نثبتوا bien على la taille برك. Voilà هذا ما كان. الاخت قولي لنا شحال كيما هذا عبدو، شحال دار؟ هذا 199، كاين 219، 199 حتى 299. ها كاين اللي قلت لكم من 199 حتى 229، ça dépend parce que كل واحد وال prix تاعو. من عام 4 سنين داير 199، 4 سنين حتى ل7 سنين داير 219، 7 سنين واكثر داير 229. ها عطالكم les prix كامل هكذا باش ما تخلط لكمش برك. وثاني ça dépend على الموديل، يسمى باش ما تتلف لكمش. هكذا راني نعت لكم à peu près سراول. واش نعتو لكم ثاني؟ Les baskets، قالوا لي نعطينا شوية baskets عبدو. نعطو لكم quelques modèles في les baskets، بما انه يعني كانوا كاينين بزاف وخلاص les pointures، يعني بصح بقاو كيما هذا مازال عندنا فيه les pointures، موديل باهي ما شاء الله. 31 35. Donc من 31 ل 35 يلبس هذا. واش بقى فيه؟ هذا بقات فيه حبات، هذه بقات فيه 31 وحبه اخرى نسيت. 31 33 هكذاك ولا. Voilà في ال montant كيما هكذا. ال qualité تاع الصباط هذا اللي نخدمو راهي ماشي كيما اللي راهي تدور برا. هذا ثاني عندنا، هذا ثاني في الغوج هايل بزاف بزاف، موديل شباب وبسكراش ويشعل فيه الضوء. خيتو ما تشتي ولا يشعلوا فيهم الضوء. يعطيك الصحة سي سليم. Voilà ها ليكم، شوفوا كيفاش باهي، يعني la finition تاعو كلشي كلشي، les détails تاعو كامل باهيين. وهذا جاي في le blanc avec le rouge، كاين اللي جاي ب le gris. هكذا les baskets. زيدو نعطو لهم هذا الموديل تاع سكاي وراه. هذا يسقسيوني ليه بزاف، حطيته لكم déjà في la page ونسيت ما قلت لكمش على السعر. السعر تاعو 579 باش ما ننساش، 579 الف. 4 pièces. Voilà pantalon بدلنا شوية، ما قعدناش غير في ال jean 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 jean. Pantalon تاعو راه جاي en toile، نعطيكم le pantalon وحده. Voilà شحال الاحمر بالاضواء les baskets، هذاك الاحمر يدير 269. Voilà ها ليكم les couleurs، عندكم large choix في couleurs ما شاء الله. هكذا نكون وصلت تسمى la fin تاع la vidéo هذه، جيت كيما نقولوا نعطي لكم à peu près برك، مع انه ما قدرتش نعطي لكم كل شيء وانما donc يعطيكم الصحه. تلاقاو غدوه ان شاء الله، رانا كل يوم رانا à jour كيما قالوها، رانا كل مسلسل كل يوم ب live ان شاء الله، كل يوم نطلعوا عليكم ب live. خاصني ندير لكم غير live برك على l'adresse تاعنا من طويل المول ان شاء الله. غير نقعد dès que je trouverai une occasion نحط لكم ال live من المحل، كيفاش تلحقوا المحل من Parc Mall. هذا مكان parce que بزاف ناس ال repère تاعهم Parc Mall، spécialement الناس اللي يجوا من hors ولاية يسمى. راكم معايا، ندير لكم ان شاء الله فيديو وحده ونحطو لكم، ويعطيكم الصحة وتهلاو في رواحكم، والى الملتقى ان شاء الله في فيديو live واحد اخر غدوه ان شاء الله. المحل راح يكون في الخدمة ابتداء من الساعة 9:30 صباحا الى غاية 8:30 ليلا بحول الله. مرحبا بالجميع، يعطيكم الصحة و partagez le live en attendant. ودوك نحط لكم les photos، تفاعلوا معاهم، partagez وديروا بزاف les j'aime، بزاف les j'aime. Voilà، نحط لكم les photos تاع اللي صورتهم لكم اليوم. J'arrive maman، كي كملت ال live انا جيتي نتيا. نتلاقاو ان شاء الله في les lives، في les photos اللي دوك نحطهم من بعد، وغدوه ان شاء الله في live واحد اخر ولما لا. تهلاو في رواحكم، صحة عشاكم وبالسلامه.